السلام عليكم وتحية طيبة إخوتي المتتبعين، ومرحبا بكم في هذا العدد. في هذا العدد سنتحدث عن كيفية التأكد أو كيفية القيام بعملية كما تسمونها أنتم ليدونتيفيكاسيون دان دوكري. في فيديو سابق حدثتكم في سلسلة معينة عن المراسيم وكيف يتم التأكد منها، وقلت لكم باللي لا فيريفيكاسيون سو في انتر سيرفيس اي سيرفيس، يعني الشخص الذي يمتلك حكم تجنس لا يمكنه أن يقوم بهذه العملية، وهذه العملية يقوم بها من شخص يمتلك الضبطية القضائية واللي هو جريفي اون شيف. ولكن الأغلبية من المتتبعين رفضوا هذه الفكرة، ولذلك سأقدم لكم هذا اليوم دليل كتابي، رسالة رسمية استلمتها من مصلحة ريزي، والتي تؤكد بأن ليدونتيفيكاسيون تتم عن طريق قانون معين، وعلى الإنسان أو الشخص أن يتبع هذا الإجراء القانوني. يلا معايا نشوف هذه الرسالة كما أننا سنقوم بدراستها وشرحها، وإن شاء الله تفيدكم وتفيد المتتبعين. يلا معايا. دونك خوتي نشوفوا هذه الرسالة الرسمية اللي طلبت من خلالها une identification d'un décret de l'un de mes clients. طبعا نكبروا هذه الوثيقة باه نقدروا نقراوها. دونك البداية تكون من الفوق، دونك كما راكم تشوفوا affaire suivi par، دونك عطونا الاسم la sous-direction de l'accès à la nationalité française، تلقيتها le 20 من ريزي le 6 نوفمبر 2020. دونك قراو معايا وتقدروا تفهموا يعني كيفاه une identification تندار. Donc, par courrier reçu le 2 novembre 2020, vous m'avez demandé de vous adresser le décret de réintégration. Monsieur طبعا خبيت الاسم. Je vous informe qu'il n'existe pas de duplicata, يعني ما كاش double en matière de nationalité, et que je ne peux dès lors répondre favorablement à votre demande. Il ne m'est pas non plus possible de vous délivrer une attestation contestant que monsieur réintégrer la nationalité française. يعني أنا طلبت لهم شهادة une attestation d'identification. ها واش قالوا لي؟ قالوا لي attestation pour constatant que monsieur soi-disant عنده un décret de naturalisation. En effet, les dispositions de l'article 34 et 52 du décret numéro 93 1362 du 30 décembre 1993, modifié par le décret numéro 2019-1507 du 30 décembre 2019، يعني تم مؤخرا التطرق إلى هذا القانون، réservant la délivrance de l'attestation que vous sollicitez. J'ai sollicité identification d'un décret de naturalisation ou de réintégration à la personne qui a acquis la nationalité française à son représentant légal. طبعا الشخص اللي دار الجنسية هو الجد، واللي représentant légal هو الحفيد اللي جا عندي، aux administrations publiques françaises. Si l'attestation dont vous sollicitez يعني la délivrance vous a été demandée par une administration publique française، هنا قال لك إذا كان الشهادة اللي راك تطلبها تم المطالبة يعني طلبوها لك من مصلحة عمومية فرنسية، le représentant de cette administration peut obtenir directement les éléments requis en s'adressant à mes services par courrier. يعني قال إذا كان هنالك مصلحة طلبت لك une attestation d'identification لهذه الوثيقة، فهذه المصلحة وإحنا طبعا identification d'un décret الجميع طلبها، قال لك باه نقدموها في طلب الجنسية. دونك مصلحة الجنسية إذا كانت طلبتها لك فهي عندها القوة القانونية باه تراسل مباشرة ريزي ويبعثوا له l'attestation d'identification اللي راكم تهضروا عليها. peut obtenir directement les éléments requis en s'adressant à mes services par courrier، يعني يقدروا قالوا لك يقدروا يتصلوا بنا مباشرة باه نعطيو لهم المعلومات. Je vous invite en conséquence à faire part
du présent courrier à l'administration concernée sur sa demande. Je lui transmettrai directement le résultat de mes recherches. قال لك تقدر تقدم هذه الوثيقة بحد ذاتها إلى المصلحة اللي طلبت لك ليدونتيفيكاسيون، هما يفون نو كونتاكتي وحنا نمدوا لهم المعلومات والريزلتا اللي تم الوصول إليها من طرف مصلحتنا الشمس، واللي راهي بين يديا وكل شيء واضح. يعني ايدونتيفيكاسيون تندار من مصلحة إلى مصلحة كما وضحتها مصلحة الأرشيف أو مصلحة لا سو ديريكسيون دو لا ناتوراليزاسيون ريزي. وكما راكم تشوفوا دونك قلت لكم وهذه الرسالة عطونا القانون الرسمي اللي يقوم بعملية ليدونتيفيكاسيون، واللي هو كما قلت لكم الارتيكل 3452 دي دوكري 93 1362 الصادر في 30 ديسمبر 1993 موديفي بار دوكري، يعني تم تغييره لو 2019 ou bien 2019 1507 du 30 ديسمبر 1919. يعني أول مرة صدر في 30 ديسمبر 1913 وتم تعديله لو 30 ديسمبر يعني في نفس اليوم في 2019. وهذا هو القانون الذي يوضح ويضع شروط القيام بعملية ايدونتيفيكاسيون، وكل شيء اليوم راه واضح بكل وضوح. تقدروا ديروا بحث على هذا المرسوم واش يهدر واش ينظم كيفاه ينظم عملية التأكد من مرسوم معين إلى غير ذلك. نقول لكم خوتي أظن أنني أتيتكم بدليل قاطع، والذي يعني هذا الدليل يؤكد أن كل ما يتداوله أصحاب قنوات، أنا نسميهم حقيقة قنوات القرنون وأصحاب صفحات الكانون، لأنهم ليسوا بأصحاب القانون وإنما نسميهم أصحاب صفحات الكانون وقنوات القرنون، يقدموا معلومات خاطئة. ولذلك أسعى دائما لأن أقدم معلومات تكون حقيقية بالدليل القاطع. وإذا نقول لكم خوتي تحية طيبة، وأنتم الوحيدين اللي تقدروا تميزوا بين الخطأ والصحيح، بين الحقيقة والخطأ. وأنتم يعني الرأي رأيكم والقناعة قناعتكم والقرار قراركم. اللي يحب يتبع مازال يؤمن بأصحاب هذه القنوات وأصحاب هذه الصفحات ما عليه إلا أن يتبع سبيلهم، لا إشكال في ذلك. نحن نقول لكم تحية طيبة ومع المزيد من التقديم، وما زال نقدم بحول الله ونقدم الكثير والكثير في المستقبل القادم. تحية طيبة، إلى لقاء جديد إن شاء الله. ألف سلامة.